اليوم مين تتوقعوا معنا اليوم؟ مين تعرفوا؟ بنشوف. طيب نعد للعشرة، يلا نعد للعشرة عشان يطلعوا معانا، يطلعوا عنا. مين معانا؟ عنا. يلا مع بعض، 1 2 بصوت عالي. لا لا لا، عمو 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 لحظة شوي، 5. تحكوا صوتهم مش عالي. لا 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 لا، الشخصيات بيحكوا انه صوتكم مش عالي. يلا نعيد مع بعض، 5 6 7 8 9. يا سلام. يلا وين الزافة؟ وين الزافة الحامية؟ اضحك ليش ما بتضحك؟ وين الزافة؟ وين الزافة؟ سوونا زافة حامية حامية لسنفورة. يا سكر يا سكر اضحك. يلا وين الزافة لسنفورة والمعرض؟ وين الزافة؟ ايدك فوق. انسى زعلك بدنا فرحك، ايوه اضحك يا سكر يا سكر. الضحكة فرحانة القلب وانت السهوة مجمعها، حتى مزاجك بيتشقلب عالضحكة ما أروعها. الضحكة صحة للقلب وبتنسى همومك معها، حتى مزاجك بيتشقلب. يا سلام عليهم الحلوين، يا سلام. وين الزافة؟ ايدك فوق. ليش ما بتضحك ولا لازم تتكركر تتكركر؟ انسى زعلك بدنا فرحك. يلا اشوف هاي الجاي، استنى حدا بزحف. وين الزافة؟ وين الزافة؟ اضحك اضحك ليش؟ هذول الجوائز لأكثر حدا بزحف. وين الزافة؟ ايدك فوق. انسى زعلك بدنا فرحك. يا سلام عليهم الحلوين، يا سلام يا سلام. يا سلام. اضحك وضحكنا يلا. يلا وين الزافة؟ وين الزافة؟ بنضحك ونشوفك تضحك احلى ونداوي الكفا فوقك. اضحك ضحكنا يلا، اصلا عالضحك بنضحك ونشوفك تضحك. طيب ممتازين. الاطفال اللي تحت المظلة هون اللي اجوا ورا كلياتهم يرجعوا محلهم. يلا يلا كل اللي هون يرجعوا محلهم ورا. يلا يلا ما بدي ولا طفل هون. يلا يلا عمو. طيب ممتازين ورائعين. نرجع عمو، انتوا ليش قربتوا؟ مش حكينا لكم ارجعوا؟ ارجعوا. يلا كمان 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 كمان. طيب بدنا هلا نلعب مع اطفال الروضة لعبه حلوة كثير كثير كثير. جاهزين يا روضة؟ فوتوني هون عندكم. يا سلام. ارجعوا ارجعوا ورا عشان ما يزعل منكم المهرج وسنفورة. ارجعوا ورا. زعل منكم، يي زعل. ايش مالك مهرج؟ زعلان؟ زعلان منهم؟ لا هم ما ردوا عليه. يي بحكي لكم مهرج عشان ما رديتوا عليه زعل. هي سنفورة، شوفوا سنفورة. ارجعوا لورا، ارجعوا لورا. زعلانة؟ ارجعوا ورا. هي مس رحاب بتحكي معهم خلص. ارجعوا ورا. هلا بتحكي معهم مس رحاب خلص ولا يهمك، ما تزعل. خلص حبيبي حبيبي تعال. اولاد الروضة، اولاد الروضة وقفوا، اولاد الروضة وقفوا، اول تمهيدي وبستاني وقفوا. بس بستاني وتمهيدي تعالوا لهون لقدام، قدموا لقدام بس. البستان والتمهيدي، الباقي يرجع لورا. خلص ارجع. انت هون؟ طيب خلص تعالوا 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 هون هون هون. تعالوا خلص. الروضة هون، الروضة هون. هم اسفين ما بيعيدوها. تعالوا تعالوا. الروضة هون. خلص تعالوا تعالوا عشان اطفال الروضة بدهم يلعبوا معاكم. تعالوا بتعيدوها؟ ما بيعيدوها. طب زقفوا لهم زقفوا لهم زقفوا لهم. شايف هي زقفوا لكم. تعالوا خلص. رابع وخامس ارجعوا لي فرع. يلا اعملوا دائرة، اعملوا دائرة، امسكوا بدين باص. ارجع يا عمو، ارجع ارجع ارجع. لا يا سلام. طيب مهرج خلص وقف هون. طيب بدنا نلعب لعبة حلوة كثير كثير. طيب شطور، بدنا نلعب لعبة حلوة كثير بهاي الكرة. امسك الكرة يا عمو، امسكوا خلص، تركوا ايدين بعض، تركوا ايدين بعض. هلا عمو رح يحط لنا اغنية واحنا لازم نعطي الكرة لبعض، تمام؟ اللي بس توقف الاغنية اللي بتكون معاه الكرة. ان شاء الله نزلتي. خلص معلومات يا ريت ما تطلع حدا. انت نزلتي live؟ وما بدنا. قالت لي miss عبير وافقت. مرة بهدلت. واحد اثنين.